في الجنينة يا ماما عايزين نلعب في الجنينة. طب ماشي يا حبايبي. بصوا، هتروحوا تلعبوا بالكرة في الجنينة، بس تخلوا بالكوا وما تخرجوش بره في الشارع خالص. حاضر يا ماما، مش هنخرج في الشارع دلوقتي. طب هتروحوا تلعبوا بس شوية وترجعوا تاني. ماشي يا ماما. نلعب دلوقتي كده ليه؟ طب يلا يلا اشوط. ماشي. طب اهو. ايه ايه يلا. ايه ده؟ انت سامعة صوت؟ ايوه في صوت في الجنينة غريب، تعالي نشوف ده فيه ايه. ماشي. الحقي يا رؤى، انت شايفة اللي انا شايفاه؟ ايوه يا جنة، ده عروسة البحر ليلى على طول. انا مش عارفة ايه اللي جابها هنا، انا خايفة منها قوي. طب ايه، اروح اشوفها ولا اعمل ايه، ولا انده لماما؟ انت هتبوظها وتشوفها وتشيلها. لا انا مش هقول لماما، تعالي احنا نشوفها ونشوفها هتعمل ايه. ماشي. يا عروسة البحر، الحقوني الحقوني الحقوني، انا تايهة من البحر بتاعي، انا مش عارفة ايه اللي جابني هنا. ما تخافيش ما تخافيش، احنا هناخدك عندنا في الأوضة جوه. انا هنشيلها. ايوه يلا يا شد، يلا يا شد تشيل وداها ماما. لا احنا هناخدها في الأوضة بتاعتنا، مش هنوديها عند ماما، مش هينفع نوديها لماما، احنا هناخدها في الأوضة بتاعتنا ونشوفها هي مالها. ماشي يلا بسرعة عشان هي عايزة تموت. يلا يلا يا رؤى، تعالي ندخلها أوضتنا قبل ما ماما تيجي وتشوفنا. يلا عشان بابا لما تشوفنا هتضربنا. تعالي ندخلها الأوضة بتاعتنا وننيمها في السرير بتاعنا، ماما دلوقتي في المطبخ ومش مش هتشوفنا ولا هتاخد بالها. ماشي يلا عشان لما تيجي هتضربنا وهتموتنا. يلا. ايه حكايتك بقى انت يا عروسة البحر؟ انت تحت ازاي؟ انا حصل اعصار جامد في البحر، ولقيت نفسي عندكم في الجنينة، وانا مش عارفة اعمل ايه، ورجلي وجعاني قوي، الديل بتاعي وجاني عشان الاعصار كان جامد قوي. ممكن تسيبوني عندكم شوية ماشي طبعا. وترجعوني البحر بتاعي؟ ماشي، احنا جايبينك سمك وهتاكليه وهتبقي كويسة. طيب متشكرة قوي، هتجيبولي سمك اكله؟ ايوه ده احنا ده وطعمه حلو. يلا قومي عشان تدوقيه. طيب ماشي، انا هنام شوية لحد ما ابقى كويسة، وهاتولي انتوا الاكل بتاعي. ماشي يا عروسة البحر، يا رب تبقى كويسة. الحمد لله، قولي الحمد لله يا عروسة البحر. الحمد لله. ماشي يلا عشان نجيبلك الأكل. قولي بابا. يلا يلا يا روح عشان تجيب يلا عشان نجيب العروسة البحر السمك ده. والله فيه سمك. طب تعالي كده من غير ما ماما تشوفنا، نشوف اذا كان المطبخ فيه سمك ولا لا. ماشي يلا نشوف في التلاجة ولا فيه ولا لا. يلا بينا. يلا. ايه ده بصي الترابيزة عليها سمك اهو، شكل السمك ده بتاع ماما اللي عملته عشان نتغدى بيه. طب يلا العروسة اسمها عروسة البحر عشان يلا ناخده لها وتاكله. يلا يا عروسة البحر، احنا جبنالك السمك عشان تاكليه. شكرا اللي انت هتخليني اموت في الجو. نم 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 نم. شكرا على الاكل بتاعكم الحلو ده. نامي بقى دلوقتي وارتاحي عشان تخفي وتبقي كويسة ونرجعك البحر. ماشي، شكرا ليك اللي انتوا كرهتني البيت بتاعي. العفو. بصي احنا برضو هننام معاكي بقى، وهننام في السرير فوق وانتي نامي هنا، احنا هنسيبلك السرير ده. شكرا ليكم. العفو على ايه.
ايه ده؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ايه ده؟ هو السمك اللي انا عملته راح فين؟ لحسن يكونوا جنة ورؤى كلوه ولا ايه؟ انا هروح اشوفهم بقى واشوف في الاوضه بتاعتهم واسالهم اذا كانوا كلوه ولا لا. ايه ده؟ بسم الله الرحمن الرحيم. مين اللي نايم جنب رؤى دوت؟ بسم الله الرحمن الرحيم. دي سمكة البحر دي ولا ايه؟ شكلها عامل زي عروسة البحر. يا جنة يا رؤى قوموا بسرعة، في ايه من دي؟ مين اللي نايمة جنبكوا دي؟ ايوه دي عروسة البحر اختنا. ايه اللي جابها جنبكوا هنا؟ ايه اللي جابها جنبكوا؟ لا احنا لقيناها في الجنينة. ازاي لقيتوها في الجنينة؟ واحنا بنلعب يا ماما لقيناها في الجنينة واحنا بنلعب. احنا هي كانت نايمة كده في حاجة. ايوه هي اصلها تاهت من البحر بتاعها وجت عندنا واحنا لقيناها ان هي مش قادرة تمشي ولا حاجة. رحنا جبناها في السرير بتاعنا ترتاح واكلناها علشان تبقى كويسة ونرجعها البحر تاني. وايه اللي حصل؟ ايه اللي حصل خلاها تتوه كده من البحر بتاعها؟ عشان في اعصار في البحر حصل عندها وقامت جت عندنا في الجنينة واحنا عايزين نرجعها البحر بتاعها تاني. ماشي لما بتخاف نرجعها البحر تاني. طيب خلاص، المهم ان هي ما تأذيناش وتبقى كويسة. كويسة. طيب اما اشوف لما باباكو يجي نشوف احنا هنوديها البحر ازاي. عليكم. ازيك يا عبير؟ ازيك يا جنة؟ عاملة ايه يا رؤى؟ كويسين يا بابا. بصي عاملين ايه؟ بصي يا عمر، انا عاوزة اقولك على حاجة حصلت النهاردة. دلوقتي البنات كانوا بيلعبوا في الجنينة ولقوا عروسة البحر في الجنينة. ايه ده؟ ايه الكلام اللي انتوا بتقولوه الغريب ده؟ ايوه يا عمر، ده فعلا بجد، حتى نايمة جوه في اوضة البنات. ايه الكلام اللي انتوا بتقولوه ده؟ حاجة مش معقولة ابدا. هو ده اللي حصل يا عمر. هي دلوقتي تاهت من البحر بتاعها واحنا عاوزين نرجعها تاني علشان مش هتقدر تعيش كتير برا لحد ما تخف بكرة تبقى كويسة ونرجعها تاني البحر بتاعها. طب وروني فين عروسة البحر دي؟ ايه ده؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ده فعلا عروسة البحر. ايه ده؟ دي فعلا. ايه ده؟ مش معقول كده. احنا لازم نرجعها تاني مكانها. يلا يا جماعة نركب المركب دي عشان نروح نوصل عروسة البحر. يلا بينا كلنا. يلا بينا. يلا احنا ركبنا المركب ويلا بينا على البحر. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا. شكرا قوي يا جماعة انكم وصلتوني البحر. شكرا ان انتوا جبتوني ورجعتوني بيتي تاني. حلوة قوي، شكلك جميل. انت شكلك جميل قوي. الله، انت شكلك حلوة قوي يا عروسة البحر وانت بتنوري كده جميلة. انا مش عارفة اشكركم ازاي على اللي انتوا عملتوه معايا عشان انتوا جبتوني تاني المكان اللي انا بعيش فيه. شكرا ليكوا. اعملوا لايك وشير واشتركوا في القناة. باي باي باي.